السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين البنات؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي دايرين مع التصهودات؟ اليوم جبت لكم واحد الكلاص ساهل، كيجي زوين بنين بربعة النكهات اللي هما البنان والفريز والشوكولا والفاني بطريقة سهلة. ودوزوا معايا المقادير. في المقادير غنحتاجوا واحد نصف لتر ديال القشطة الطرية، معها واحد 150 مليلتر ديال الحليب المركز. غنكبوا القشطه الطريه الكريم فريش في هكا شي جبانيه كبيره وغنطربوه. ما غاديش نطربوه مزيان حتى يولي هكا قاصح، مي غنخليوه يكون شويه مازال شويه رطب. غنوريكم الشكل ديالو مني غنسالي. كيجي زوين وسهل، وخليكم معايا. كيجي هذا هو القوام ديالو، ما طالعش مزيان بحال غنديروا شي طورطه ولا شي حاجه. نو كنخليوه شويه خفيف، كنضيفوا عليه الحليب المركز وكنضيفوا عليه ساشي ديال الفاني وكنعاودوا نحركوه مزيان نخلطوه. كنخلطوه حتى كيتجانس لينا الخليط. وغادي نقسموه على 4 الاجزاء. الجزء الاول غنديرو بالشوكولا، غندير معاه واحد طانيط ديال الشوكولات، وغادي نضيف عليه واحد 2 معالق كبار ديال نيسكوي. الشوكولات اللي كنديروه مع الحليب الا كان متوفر، ما كانش متوفر كنديروا غير الكاكاو المر. انا غنديرهم بجوج حيت الكاكاو المر كيعطي اللون اكثر من هاد نيسكوي، ما كيعطيش اللون، كيبقى باهت شويه. بغيتو يجي لون فونسي. وغادي نخلطوا الكل. صراحه هذا ديال الشوكولات كيجي اكثر من رائع، كيجي واعر ديال الشوكولات، هو اكثر واحد كيعجبني كاع. كيف ما قلت لكم غنضيف عليه حتى الكاكاو المر. غادي نخلطوه حتى ما يبقاش ندير الحبيبات ديال الكاكاو المر، ما يبقاوش لينا، وغيكون جاهز. هذا هو الشكل ديالو. جبت هنا واحد سوبيره نيت كان فيها الكلاص، غادي نكبو فيها. صراحه ملي جربت هاد الطريقه ما بقيناش كنشريو الكلاص، صافي وليت كنصايبو راسي طريقه سهله وشي حاجه مصيبها في الدار كتكون كاع عارفه شنو فيها. سورتو الناس ديال اوروبا ما كيكون فيها لا الكول لا حتى شي حاجه، يعني شي حاجه حلال ومصيباها في الدار نقيه وكل شيء. المهم هاد درتو في السبيره، وغادي نزينو بواحد القطع ديال الشوكولات. كان عندي شويه الشوكولات قطعته مرصوات صغيورين، وغادي نضيفو ليه التزيين. كيجي هذا هو الشكل ديالو.
كيف ما كتلاحظوا. شوفوا تبارك الله شحال خرج. العلبه نيت فيها نص كيلو بوحدها، جات غير هذه ديال الشكلاط. غندوزو دابا الكلاص ديال الفريز. عندي هنا واحد شويه الفريز كونجلي، غنضيف عليه دانون ديال الفريز وغادي نخلط الكل. كيجي هذا هو الشكل ديالو، وغنضيفو على الكريمه ديالو. يمكن لكم الا ما عندكمش الفريز تستغناو عليه، ديروا فقط دانون ديال الفريز والنكهه ديال الفريز والملون راهم يعني موجودين، تقدروا ديروهم هكا، حيت الفريز كنظن ولا قليل ولا مشى الوقت ديالو، يمكن لكم تستغناو عليه. غنخلط الكل حتى يتجانس هو مزيان. جبت هنا سوبيره اخرى غادي نكبو فيها، غادي نكب غير النصف وغندير فوق منه واحد لاصوص ديال الفريز باش يجي شويه المذاق الوسط. هي هذه، وغادي نكمل الخليط الثاني. وعاود زينتو بنفس لاصوص من الفوق، ودابا غنسدني ونخشيه في الفريكو. الشكل او المذاق عفوا المذاق الرابع هو مذاق ديال البنان حتى هو كونجلي مجمد، وغنضيف عليه دانون عادي او دانون ديال الفريز. بالنسبه لهاد الكلاص تقدروا تستعملوا اي فاكهه موجوده دابا، الخوخ، اي فاكهه كاينه تكونجليوها، تضيفوا على واحد دانون وتخلطوها مع الكريمه اللي حضر. انا ضفت هنا حتى ديال البنان كيجي زوين في المذاق ديالو. غنضيفو وغنخلطو حتى هو مع الكريمه بنفس الطريقه. وهذا هو الشكل الاخير، خليته كيما هو ديال الفاني. غنزوقو بلي بيبيت ديال الشوكولات او حبيبات الشوكولات، او يمكن تزوقوا باي حاجه بغيتو. عندكم لوز فيلي، لا عندكم غير الشوكولات كتقطعوه وتضيفوه معاه، كيجي حتى هو زوين هكا. زوقته وتا هو غنخشيه في الكونجيلاتور.
هادو هما الكلاصات اللي حضرت معكم اليوم باربعه الاشكال، كيجيو رائعين باردين تبردوا بهم في هذا الصيف. نستغناو على ديال الزنقه اقتصاديين باشكال متنوعه. ايوا هادشي اللي كاين، نتمنى يكونوا عجبكم وتجربوا الوصفه وردوا عليا، وبالصحه والراحه، والسلام عليكم.